فاقد الشيء لا يعطيه. هذه أكثر جملة كنحس بها غلطة، كتبين باللي داك اللي قال هاد الهضرة عمرو فقد شي حاجة في حياته، وهادشي بطبيعة الحال ما يمكنش يكون. بالعكس، فاقد الشيء هو أفضل وأحسن وأكثر شخص يمكن يعطيه. اللي فاقد الاهتمام كيعرف كيفاش يهتم بغيره بنفس درجة الاهتمام اللي هو باغيها ومتمنيها لراسو ولنفسه. اللي فاقد الحب كيعرف كيفاش يحب غيره، الحب اللي هو باغية ومتمنيه. واللي فاقد الشعور انه يكون عنده صديق اللي قريب منه، صديق اللي يكون صادق معاه، كون اكيد باللي هو عارف يكون افضل صديق للناس اللي دايرين به. اللي فاقد الامان، الحنان، الدفء، كون اكيد باللي عارف يمنحهم. هاد الناس اللي فاقده هي الناس اللي تقدر تعطيك وتبغيك بلا مقابل. داكشي علاش يوقع اللي بغى يوقع. حاول تقدر هاد الناس اللي غيكونوا قلال في حياتك، وحاول تفهمهم وتفهمهم، حاول تحافظ عليهم، واهم حاجة تخليهم قراب منك وبين عينيك، حيت بصح هاد النوعية من الناس نادرين ويستحقوا نحافظوا عليهم ونثيقوا فيهم. من الاخر، فاقد الشيء هو اكثر شخص يقدر يعطيه، حيت هو اللي كان بصح غيكون فاهم باش تقدر تكون كتحس، حيت هو عايش فيه. كانت معكم سلمى عامر، بنتكم ومنكم.